هذا بيت السيد المحافظ، بعد لحد الان مغلق الفرع مالتنا. شوفوا هاي السيارة ظل لحد الان مقطوع الشارع. هذه الصبات الكونكريتية من الجهة الثانية نازلات بالشارع، مو بس الرصيف ماخذاته، نازلات بالشارع. وهاي السيارة من هاي الصفحة سادة الشارع، التقاطع هذا الفرع سادته. هذا بيت المحافظ، ان شاء الله الصبات.